جربنا اغرب قالب تلج وحامل بيزحلق البيض، منتج للجيم وسفر وحاجات تانية، واستنوا اخر الفيديو هديه لجمهورنا. بس ده قالب تلج بس مختلف خالص عن اللي تعرفه، عباره عن قوالب سيليكون محطوطه جوه ازازه بلاستيك كده وبتعمل 6 مكعبات مع بعض. فكرته ايه بقى؟ انت بتملاه ميه بعدين تدخله الفريزر، واول ما تضغط على الجزء اللي فوق ده السيليكون بيعمل كده حركه معينه، فالمكعبات تتفك وتنزل بكل سهوله من الفتحه اللي تحت. لما جربناه لقينا ان الفكره شغاله فعلا جديده، بس بصراحه كده ما حسيناش ان في حاجه مختلفه، يعني عادي جدا اي سيليكون هيعمل لك نفس النتيجه. غير كمان انه صغير قوي، يعني 6 مكعبات تلج ده مش عملي خالص، فهو شغال بس مش عملي قوي، فما دخلناهوش ولا قايمه من الاتنين. ده بقى حامل بيزحلق البيض، كله بلاستيك طبعا، كواليتي كويسه، والمفروض يعني انك بعد ما ترص البيض تيجي تاخد واحده، باقي البيض بيتدحرج ويتزحلق ورا بعض. بس لما رصينا البيض وجربنا لقينا ان الكلام ده ما بيحصلش خالص، انت بتاخد بيضه والباقي بيقف يتفرج عادي. غيرنا الترتيب، جبناه يمين جبناه شمال، ما اتدحرجش غير مره واحده بس. وهو عموما يعني فكره انه يتدحرج دي مش انجاز خالص، مش هتسهل حياتك يعني. والمنتج ده سعره 200 جنيه، وحتى لو اعتبرناه رف تخزين بيض عادي فهو بياخد حيز كبير قوي في الثلاجه، ويا دوبك بيشيل 7 بيضات في كل رف. عشان كده الحامل ده دخلناه قائمه اي كلام. بس قبل ما نكمل منتجات، احنا جايبين لكم هديه بمناسبه البلاك فرايداي، لان ابلكيشن وفر اكس اللي بيرجع لك نسبه من ثمن اي حاجه بتشتريها اونلاين او من الفروع ممكن يديلك لحد اخر نوفمبر ضعف الكاش باك لما تستخدم الكود ده. فانت ممكن تشتري من اكتر من 500 موقع اونلاين او من الفروع عشان تستفيد بخصومات بتوصل ل 80%، ده غير الكاش باك اللي ممكن يوصل ل 40% لما تستخدم الكود. هنسيب لكم لينك الابلكيشن في اول تعليق، هيديكوا 2.5 دولار هديه اول ما تسجلوا. ده منتج حلو جدا في السفر، عباره عن عبوات بتخزن فيها الشامبو والكريمات، وسعر الثلاث ازايز مع بعض 100 جنيه. حجمهم صغير جدا فمناسبين انك تطلع بيهم على الطياره لو مسافر، شكلهم كمان حلو وشفافين فبتشوف اللي جواهم على طول. اما جودتهم بقى فكويسه جدا جدا، الغطا محكم مش بيتفك، كمان الغطا معمول بطريقه كده مهما ضغطت عليه مش هيسرب خالص، كل ضغطه بتطلع كميه كويسه قوي. مش بس مناسبين للسفر، لا كمان ممكن تاخدهم الجيم او لو بتقضي وقت طويل بره البيت. عشان كده المنتج ده دخلناه قائمه تمام. ده بقى مغناطيس صغير بيخليك تلزق اي حاجه على الحيط، بيجوا اتنين مع بعض ب 120 جنيه، فغاليين شويتين ثلاثه. المهم انت في الاول بتاخد الجزء المعدني ده تلزقه في الدبل فيس اللي بيجي معاه، وبعدين بتلزقه في الريموت. اما الجزء المدور بقى البلاستيك ده فانت بتلزقه على اي سطح هتعلق فيه الريموت. وزي ما انتم شايفين قوه المغناطيس كويسه جدا، اللزق برده كويس، وثبت الريموت بمنتهى السهوله. المنتج فكرته حلوه، حجمه الصغير ده مش هيبوظ شكل الحيطه، فطبعا دخلناه قائمه تمام. المنتج ده بقى المفروض انه بيحافظ على البوتاجاز من طرطشه الزيت، سعره 50 جنيه، هو عباره عن بلاستيك كله بس متغلف بورق فويل عشان يبقى مقاوم للحراره. مهمته باختصار انه بيمنع اي بخار اي زيوت انها تيجي على البوتاجاز او الحيطه اللي وراه. وطبعا تقدر تطبقه تقفله بالشكل ده بحيث يبقى عندك مرونه حسب شكل وحجم الحل. فثبتناه حوالين بوتاجاز صغير، حمرنا الطعميه، وفعلا كان عامل حمايه كويسه قوي. طرطشه الزيت اقل بكتير من العادي، فالمنتج عملي وكمان سهل تنضفه، وهيوفر عليك مجهود تنظيف البوتاجاز كل شويه. بس للاسف حجمه مش كبير، ممكن ما يبقاش مناسب لكل احجام البوتاجازات، بس عموما هندخله قائمه تمام. دخلنا بعد كده على سبيكر حجمه صغير ووزنه خفيف جدا وسعره 300 جنيه، بيتشحن بوصله يو اس بي، في كمان فتحه الميموري كارد، وفي مكان لفلاشه فممكن توصله باي جهاز، في اوبشن بلوتوث كمان، ممكن برضو تغير في الاضاءه، فمش حارمينك من حاجه. بس طبعا اهم حاجه كنا مستنيينها نشوف جوده الصوت. وصلناه بالبلوتوث شغلناه ولقينا الصوت واضح وعالي جدا، جودته احسن بكتير من اللي توقعناه، مفيش ازعاج ولا ايكو، مفيش حاجه غريبه، مسلي خفيف ممكن تاخده معاك في اي مكان، فدخلناه قائمه تمام. جربنا بعد كده علبه لحفظ الاكل بس على شكل ليمونه، سعرها 100 جنيه، البلاستيك بتاعها كويس جدا، واحلى حاجه انها على شكل ليمونه كبير. البلاستيك برضو بتاعها صديق للبيئه، امن على الاكل، يدخل غساله الاطباق، يدخل الفريزر، كل حاجه. العلبه حجمها كبير فممكن تاخد الليمون الاضلي او حبه حلوين من الليمون الصغير، بس هي عموما يعني تشتغل مع اي اكل، مش عشان هي على شكل ليمونه فتشتغل مع الليمون بس. المهم قلنا نسيب الليمون فيها كده كذا يوم، ورجعنا لقيناه فريش جدا زي ما هو وما نشفش خالص. منتج عملي جوده كويسه، فدخلناه قائمه تمام. لو عجبتكم الحلقه اعملوا لها لايك وشير، وقولوا لنا في التعليقات عايزيننا نجرب ايه تاني الحلقات الجايه.